بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم ألف تلك آيات الكتاب الحكيم تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين هدى ورحمة للمحسنين أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم وأولئك هم المفلحون هم يوقنون أولئك على هدى من
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم الشيخ عيدي شعبان عيدي شعبان. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم وأولئك هم ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. أولئك لهم عذاب مهين. ومن
لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه فبشره بعذاب أليم. فبشره بعذاب أليم. زادك الله نورا وجمالا. والله أنت صاحب الأداء، أنت صاحب الصوت، أنت صاحب الفن. لقد أعطاك الله صوتا وجمالا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. وهو العزيز الحكيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها كده حبيبي، ما شاء الله النغمات. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة
وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم هذا خلق الله هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال खड़े होकर नारे तकबीर नारे तकबीर अज़मत कुरान अज़मत कुरान अश-शेख ईदी शाबान अश-शेख ईदी शाबान नारे तकबीर هذا خلق الله هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من بل الظالمون في ضلال بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا
والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها وقد خاب من دساها وقد خاب من دساها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث
والضحى والليل إذا سجى ما ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فقدر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك
فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فقدر. الشيخ عيدي شعبان نعرة تكبير. صدق الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله وآله وسلم. اللهم افتح لنا أبواب الخير، اللهم افتح لنا أبواب الخير، اللهم افتح لنا أبواب الهدى، اللهم افتح لنا أبواب البركة، اللهم افتح لنا أبواب الرحمة، اللهم افتح لنا أبواب المودة، اللهم افتح لنا أبواب القوة، اللهم افتح لنا أبواب الرزق، اللهم افتح لنا أبواب الجنة، اللهم افتح لنا أبواب الجنة يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين وفرج علينا خاصة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا دعوناك ما أمرتنا فاستجب لنا يا إلهنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم انصرنا بالقرآن، اللهم انصرنا بالقرآن، اللهم احفظنا بالقرآن، اللهم احفظنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا عزيز يا غفار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب